ستقول لي الآن أين كنت ومع من؟ ومن الذي لعب بعقلك؟ بل من رد لي العقل وفطرة الإيمان؟ لماذا تنكر علي ما كنت أنت فيه؟ الذي كنت أنا فيه؟ ما الذي كنت أنا فيه؟ ها أنت تراني أمامك. أراك الآن، لكن أنا لم أعرفك من قبل. عندما تفتحت عيناي على الدنيا لم تكن موجودا. كانوا يقولون لي إن أباك مجاهد بطل. حتى عندما انقطعت أخبارك عن أمي صاروا يقولون إنك مجاهد وشهيد، شهيد وإن مثواك الجنة. هذا كل ما كنت أسمعه عنك، وتلهفت لرؤيتك. هذا كله كنته يا حسن، كنته، وها أنا ذا أمامك. فما الذي تريده أنت؟ الذي أمامي ليس مجاهدا وليس بطلا، بل عامل بسيط. هذا هو الذي أمامي. كنت تريدني أن أقتل لأكون شهيدا، أو أن أظل معتقلا لكي تظل هذه الصورة في خيالك؟ كل ما أريده هو أن لا أحرم من أن أكون مثلك مجاهدا. جاهدا مع من؟ وضد من؟ أنا كنت أقاتل احتلالا، كنت أقاتل عدوا محتلا. أنت تريد أن تقاتل من؟ تريد أن تجاهد ضد من؟ تريد أن تسفك دماء الأبرياء، أن تدمر، أن تخرب؟ أهذا ما تريده؟ أنا كنت أقاتل لأنصر الحياة. أنت ماذا تريد؟ تريد أن تقاتل لتنصر الموت على الحياة؟ بل لكي أنصر الإيمان على الكفر. الإيمان الذي يريده الله من عباده المؤمنين بناء الحياة لا هدمها، إعمار الأرض بالخير لا خرابها بالشر. حسن، يعلم الله كم هي غلاوتك عندي، وكم أنا آسف على سنوات عمرك التي غبتها عنك. لكن ليس بيدي، ليس بيدي. لن أزيد عما قلته لك، ولن أسألك عما تسمعه من غيري وممن سمعته، ولكني سأتركك لقلبك وعقلك. إن كنت مؤمنا سيلهمانك الصواب، سيلهمانك الصواب. كنت تهم وراء صورة متخيلة يا حسن، لا تدعها تحجب عنك حقائق الحياة. ماذا تفعل يا حمد؟ هذا الفانوس رافقني من أيام أفغانستان. منذ زمن وأنا أريد أن أسألك ولكنني متردد. ماذا؟ منذ أن فقدت ابنك الوحيد في أفغانستان
لم أفقده يا جعفر، لم أفقد. كل من مات أو قتل في أفغانستان هو شهيد. أجل، ولكن لماذا لم تنجب غيره؟ أهلي تخشى الإنجاب لئلا تفقده كما فقدت سلفه. وهل بتنا نترك أمرنا للنساء تتحكم به يا حمد؟ ليس الأمر إرادة النساء. هي إرادتك إذن؟ ليس الأمر كذلك، إنما هو شرخ عميق في داخلي بين رغبتي في إنجاب خلفة صالحة تكمل ما بدأت به، وخوفي من إنجاب خلفة تبصر النور على ما نحن فيه من الذل والهوان والتهميش الذي نرزخ تحت وطأته الثقيلة، وكأننا قطع خشب طافية تتحكم في وجهتها أمواج عاتية. ولكننا نقاوم هذه الأمواج يا حمد، فنحن في جهاد متصل ومتواصل، ونحتاج إلى بذرة صالحة لتكمل الجهاد الذي بدأناه. تعرف يا حمد، أنا لا أعرف أبي. كل ما أذكره هو طلقة من سلاح الدرك الغاشم، دم وصراخ وعويل. ما زال هذا الصراخ في أذني، ولن أشفى منه إلا أن كتب لي ما كتب له. رحمه الله، كان من طلاب الشهادة وقد نالها. سأتوضأ للصلاة. ألو نعم. ماذا؟ ما الذي يتكلم؟ من أنت؟ هناك متفجرة، اخرجوا جميعا، هيا بسرعة، اخرجوا، هناك متفجرة بسرعة، اخرجوا. ولهذا أنا سعيد بدعوتك. كنت تحدثني عن الشخص الذي كنت تلتقيه. مأمون، حتى أنني لا أعرف ما هو اسمه الآخر. جئت إلى هنا عدة مرات لألتقيه ولكنني لم أجده. ولماذا تريده إن لم تكن العلاقة بينك وبينه قوية؟ لأنني تنبهت إلى أمر قد غفلت عنه. ما هو؟ أعتقد أن له علاقة ما بإحدى الجماعات المتطرفة، لا أعرف ما هي. منذ انفجار المجمع اختفى فجأة، حاولت أن أبحث عنه ولم أجده. ولكن هذا لا يدل على شيء مؤكد. لا، ولكنني استذكرت محاولاته لاستدراجي لهم. كان دائما يركز على مسألة الفقر والبطالة. انسقت معه إلى حين حتى أخذني إلى شيخه الذي أعتقد بأنه رأس المجموعة. من؟ وأين؟ لم أتبين حقيقة الرجل، حتى أنني لم أعد أذكر كيف الطريق إليه. ولكن لماذا انقطع عن الاتصال بك؟ ربما لأنني لم أتجاوب معه. كان يراهن على حالة الفقر التي أعيشها. حالة الفقر هي الحالة التي يستطيعون اختراق الناس من خلالها وتطويعهم لأفكارهم وعملياتهم. لا أعرف لماذا أبوح لك بهذا. ربما هذا المكان ذكرني. تعال، انتبه لخطواتك. ضع الصندوق. هذا ما بعثه الشيخ نعمان؟ نعم، هذا ما بعثه. تأكدت من أن أحدا لم يراك؟ كن مطمئنا فلم يرني أحد. حسنا،
اعتبر الأمانة وصلت، وبلغ تحياتنا للشيخ نعمان. إن شاء الله. لم يجد الفريق أي أثر لأي قنبلة. تحققنا تماما. ما الذي حدث؟ مكالمة هاتفية بوجود متفجرة. أخليت المطعم من الزبائن حرصا على سلامة الجميع. الغريب أنني لم أتصل أنا بأجهزة الأمن. الأرجح أن صاحب التحذير الكاذب الذي اتصل بكم هو نفسه الذي اتصل بنا نيابة عنكم. وهل صار الموت والإرهاب لعبة يعبثون ويلهون بها؟ إفزاع الناس وإشغال الأجهزة الأمنية لعبة، لكنها لعبة خطرة. تصبحون على خير. مع السلامة. لا جدوى لبقائنا الليلة، سنغلق المكان. تفقدت المواد التي استلمتها، لكنني استغربت من وجود بعضها. هل سنلجأ إلى الاغتيال الفردي؟ الشيخ نعمان طلب المواد والعناصر بناء على أمر أمير الجماعة، ثم نعرف ما يراد بها. أجهزة الأمن تزداد شراسة، وعلينا الاحتياط. هذا هو التقرير الأخير عن السيارة المتفجرة. ألم يعثروا على جثة السائق الذي كان يقود السيارة؟ لا. هذا ما كنت أعتقده. إذن فهو حي في مكان ما. هل نوقف البحث؟ يوقف البحث عنه ميتا، ولا يوقف البحث عنه حيا. أجل. كم اشتقت لهذا السلاح ومواجهة العدو. سيأتي يوم تستخدم فيه هذا السلاح، وسيكون هذا اليوم قريب جدا بإذن الله. بسم الله، لا إله إلا الله.
الحمد لله. الله أكبر. الله أكبر. حمد ما بك؟ منذ زمن لم أمسك بمثل هذا السلاح، وما إن أمسكت به حتى ذهب بي بعيدا. أتساءل أيهما أجدى، الظهور والمواجهة أم التخفي وراء المتفجرات؟ لا نعرف من نواجه وأي عدو. ما هذه الأفكار يا حمد؟ قلتنا وكثرتهم هي التي ألزمتنا بهذا، وكل وسيلة للجهاد جائزة ما دامت تصل بنا إلى غايتنا المنشودة. إنه الحكم، أليس كذلك؟ نعم، الحكم بشرع الله، والقضاء على هذه الأنظمة المتعفنة المشركة. هو الحكم، فهل حقا سنبلغه بوسائلنا هذه؟ هل دخلتك الشكوك أو تزعزع إيمانك؟ لن نتراجع إلا بإحدى الحسنيين، النصر أو الشهادة. أهلا منصور، هل وجدتم أثرا لحمد؟ ما بك يا حمد؟ أراك صامت واجم. دوامة من الأفكار تتقلب في رأسي. أين الحق وأين الباطل فيما نفعل؟ الحق بين والباطل بين، ولكنهما مشوشان في رأسي. حمد، أحس بأن نهايتي قد اقتربت يا بدر. أي إحساس هذا؟ وفيه انحراف عن الإيمان. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ولكنني أحس بذلك مذ قمت بتفجير سيارتي. ربما كان يجب أن أكون فيها. حمد، ماذا تقول؟ أخشى أن أقابل الله تعالى يوم الحساب وفي رقبتي دماء بريئة. ما هذا الذي تهذي به يا حمد؟ وأية دماء بريئة هذه التي تتحدث عنها؟ توعد الله تعالى بقتل النفس التي حرم إلا بالحق، وبإنزال أقصى العقوبات والحرمان من رياح الجنة. ما قتلنا إلا بحق ومن أجل حق، فاسكت عن هذا القول واطرد هذه الوساوس من رأسك، فإنها من الشيطان. كما تريد يا جعفر، كما تريد. أحاول يا هاجر أن أفصل بين صلة الرحم التي تربطني بحمد وبين واجبي. الأمر ليس بهذه البساطة، إنه صعب جدا. ما جئت إلى هنا إلا لأخبرك بأنني أعتقد بأن حمد حي. أظن أنه يختبئ في مكان ما، كل الدلائل تشير إلى هذا. فإن ظهر أو وقع بين أيديكم؟ هذا ما يقلقك؟ أجل. رغم كل ما لقيت منه. إنها العشرة يا منصور، إنها العشرة بحلوها ومرها. ما هو المطلوب مني؟ لا أطلب منك شيئا، ولكن أطلب من الله أن يرده إلى الصواب ويبقيه حيا. هذا الأمر بيده.
كيف؟ إن سلم نفسه قد يستفيد من قانون العفو الذي سيصدر قريبا. ولكن ما الذي يجعلك تعتقد أن حمد من أولئك الذين ارتكبوا؟ هاجر، لدينا دلائلنا. المشكلة أنني لا أعرف له مكانا ولا أرضا، وإن عرفت لا أقدر أن أقنعه. هذا إن لم يكن قد تورط في عمليات قتل الأبرياء. ما بك؟ لا أدري إن كان علي أن أخبرك أم لا، ولا أدري إن كنت أخبرك بصفتك أخيه أم كرجل أمن. ماذا؟ أعدني أولاً. بماذا أعدك؟ أن تحميه قدر استطاعتك. هاجر، تكلمي. وجدت بين أشيائه المخبأة في البيت خريطة لسوبر ماركت المدينة، وعندما واجهته بها غضب وأحرقها وخرج. أعتقد أن حمد متورط مع تلك الجماعات. عدني يا منصور، عدني إن وجدته أن تقنعه أو أن يتاح لي أن أراه قبل أن يتخذ بحقه أي إجراء. علي أستطيع. ما الذي تستطيعينه؟ ما الذي تستطيعينه إن كان متورطا بالقتل والإجرام؟ لا أدري، لا أدري، ولكن يهمني أن يظل حياً. حمد سيصبح أباً يا منصور. إنني حامل. لقد فقدنا ابننا الوحيد في أفغانستان، وذقنا طعم الثكل وفقد الابن الوحيد. لا أريد أن أفقد حمد، ولا أريد أن يعيش ابنه يتيماً. عمتي، أين حسن؟ كان في الغرفة. حسن، إلى أين ذهب؟ كيف خرج دون أن نحس به أو نراه؟ لا أدري. بقيت طوال الليل أرق، وفي خاطري أسئلة كثيرة. ليس اليوم موعد انعقاد الحلقة، ولكن إذا كنت مصرا فسأخذك إليه. لا صبر لي. لا بأس إذن، وليت كلهم مثلك. حسن، السلام عليكم. زهرة، ليس من عادتك أن تكلميني على الورشة، ماذا هناك؟ حسن، إلى أين ذهب؟ كيف؟ لا تقلقي، لا تقلقي، أنا متأكد بأنه سوف يعود. اطمئني، ربما يصل قبل أن آتي أنا. إن وصل قبلي لا تسأليه. طيب، مع السلامة، مع السلامة. اعتني بنفسك، خاصة وأنت في هذه الحال. لا تهلكي نفسك وما تحملينه. تجملي بالصبر حتى يخرجك الله من هذه المحنة، ويخرجني أنا أيضا من محنة أخوته وواجبي. ماذا يا مريد؟ هذه المعاملة غامضة بالنسبة لي. حاولت أن أفهمها ولكنني لم أستطع، لهذا جئت لأستشيرك. كيف وصلتك هذه الأوراق؟ كالعادة مع الأوراق. هذه الأوراق لا علاقة لها بعملك، انسى أمرها.
عد إلى عملك. حاضر. هل من جديد؟ مذكرة من وزارة الداخلية عن طريق المديرية العامة للأمن. بشأن ماذا؟ بشأن وهيب حسن عباس الذي كان هاربا خارج البلاد، راجع ليسلم نفسه، ويريدون أن نتسلمه في المطار حال وصوله. متى؟ بعد غد. طيب. ما تخفيه في نفسك يعذبك ويقلقك. اسمع يا حمد، رغم كل ما مر بنا أنا معك على الحلو وعلى المر، وقد مررنا بالكثير. سأبقى في البيت هذه الأيام، لن أغادرها. اشتقت إليك. هل بلغت أباك الرسالة؟ نعم. فما كان منه؟ الصمت. ما الذي تريد أن تسأله؟ خبر شاهدته شغلني كثيرا. فماذا بشأن الخبر؟ 14 طفلا يقتلون بتفجير، تتمزق أشلاؤهم وتتناثر لمجرد وجودهم قرب دبابة، والدبابة لم تصب بأذى. لماذا؟ ألم تكن الدبابة هي المستهدفة؟ ولكنهم هم الذين قتلوا. إنهم عراقيون، أطفال عراقيون. يرحمهم الله. اسمع يا حسن، أتفهم إشفاقك على الأطفال الذين قتلوا، ولكن للجهاد أحكامه، وهؤلاء الأطفال لم يبلغوا سن التكليف، وإن مآلهم بإذن الله طيور في الجنة. هذا كل ما في الأمر؟ وما الذي يصير إليه أهلهم الذين فقدوهم في الدنيا؟ يصبرهم الله. خذه يا رافع، ويحسن بك يا حسن ألا تأتي إلى هنا إلا في حين انعقاد الحلقة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا العميد منصور الجمال، هل تذكريني؟ نعم أذكرك، تفضل. كنت قد جئت لزيارتك قبل شهرين بعد تعرضك للحادث لأخبرك عن زوجك وهيب حسن عباس، والآن أتصل بك لأقول لك بأن لدينا معلومات تفيد بأن زوجك سيسلم نفسه. نظرا لوضعك الخاص طبعا كان يجب أن أتصل بك. إذا أردت أن تقابليه أو تتحدثي إليه أستطيع أن أستصدر لك إذنا خاصا. شكرا لك. ليس لدي رغبة في أن أراه أو ألقاه أو أحدثه، هذا شأن بينكم وبينه لا يهمني. وجدت أن هذا من واجبي. لا عليك، ولكن أكرر شكري. شكرا لك. ما بك؟ لو طلب منك أن تقوم بعملية تفجر فيها نفسك ويموت ضحيتها عدد من الأطفال الأبرياء، أتفعل؟ أفعل ما يأمرني به الله. أهو أمر الله؟ حسن، ما بك؟ بماذا تفكر؟ حسن! يا حسن!
نعم مولاي. ما دام الحصار مفروض على الحسابات والحوالات فلا بأس. أنا مطمئن للرجل، يعني إذا كان الأمر محصورا باستلام الحوالات من الخارج وتسليمها لنا بعد اقتطاع العمولة فلا بأس. نعم مولاي، أنفذ وأعلمكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أصبحنا وأصبح الملك لله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ألا زلت على حالتك التي تركتك عليها في أول الليل؟ ما بك يا بني؟ مجرد أرق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسنا يا بني، تعال معي لنصلي الفجر معنا. ما هذا؟ حادث حرق دار سينما. لماذا لم يظهر هذا في الأخبار؟ لم يجدوا أهمية للخبر. الحريق أحدث أضرارا بسيطة، لم يصب أحد غير منفذ العملية وبجروح بسيطة، واتضح أنه شخص مهووس أو بالأصح مختل عقليا، لا علاقة له بأي جماعة دينية متطرفة أو أي جهة سياسية. واتضح أيضا أنه قام بهذه العملية لقاء مبلغ من المال دفعه له أحد الأشخاص. أعتقد أنه سيعفى عنه لحالته العقلية ولأنه رب عائلة. لماذا تشاهده؟ أجتزئ بعض اللقطات للأرشيف. الأمور بدأت تختلط. سنسمع كثيرا عن عمليات لغايات شخصية لا علاقة لها بالسياسة أو الجماعات، ويستغل منفذوها ومخططوها الجو السائد. ربما بعضها يكون تغطية أو لصرف الانتباه عن عمليات خطيرة. أبي، ألم تذهب إلى العمل؟ وهل كنت أتركك على هذه الحال وأذهب إلى أي مكان؟ ما كنت لأذهب إلى العمل قبل أن أراك ذاهبا إلى المدرسة. بقيت صاحيا طوال الليل أفكر بما سمعت منك وما سمعت من غيرك. أبي، عندما كنت غائبا وبعيدا صورك لي بأنك مجاهد بطل، والآن أراك أمامي مجاهدا بطلا.
الحمد لله، الحمد لله. اسمع يا حسن، أنا أؤمن بقيام دولة إسلامية عادلة يعز فيها المسلمون والعرب ومن عايشهم من الملل الأخرى. لقد نذرت نفسي لهذه الغاية وتغربت لأجلها، وأنت تعرف غالبية المسلمين والعرب الذين يعانون من الظلم يتوقون إلى يوم يتحررون فيه من الظلم والاستبداد، سواء الداخلي في أوطانهم أو الخارجي الطامع فيهم والمهيمن عليهم، وأن يأتيهم بالعدل وبالعزة. إنما طريق الدمار والتفجير والخراب ليس هو الطريق، إنه طريق وعر لا يفضي إلى هذه الغاية. قد يكون فيه جثث ودماء وقتلى وأشلاء، لكنه طريق مسدود مسدود. أعرف يا أبي، أعرف. أستودعك الله. زهرة؟ زهرة؟ محاور جيدة وجريئة يا وداد. المهم أن نجد ما يتحدث بها. أعددت قائمة بأسماء مقترحة. ما هذا؟ الشيخ الدكتور أحمد قسام نجم على رأسها؟ لأنه خير من يتكلم في هذه المواضيع. وصلت إشارة من وكالة الأنباء، قانون العفو سيصدر غدا ويصبح نافذا. جيد. هنالك اجتماع يعقده وزير الداخلية ووزير العدل حول هذا الموضوع. وتريد مرافقا لك في المؤتمر؟ أتمنى ذلك. وداد. حاضر حاضر، سأذهب، ولكن بعد أن ننتهي من موضوع البرنامج. ألو. نعم موجود. لحظة من فضلك. دكتور هاتف لك. تفضل. شكرا يا بني. السلام عليكم. الشيخ الدكتور أحمد قسام نجم موافق على المشاركة. جيد. لدي اقتراح. ما رأيك أن نستضيف الدكتور جواد لبيب مرة ثانية؟ هذا يحدث في البرامج الحوارية، أن يستضاف المحاور مرة ثانية ما دام يقدم أفكارا جيدة. سنحاول الاتصال به. سنعتبر أن هذه ساعة حرة للنقاش والحوار، وسأكون أنا مجرد مستمع فيها. طبعا إن كان لي رأي في موضوع ما فسأطرحه، لكن كواحد منكم. أي دكتور، سوف تتخلى عن سلطتك كأستاذ. وقال الله: غواية السلطة يا عادل. المهم، ليس في بيته ولا في مكتبه بالجامعة. ألو. نعم. فرج الطحان؟ أنا في المكتب. أجل بانتظاري. شكرا. هل غير رأيه؟ لا أدري، لا أعرف بعد حين. كان بودي أن أبقى. والمؤتمر الصحفي؟ حاضر سأذهب، ولكن يجب أن أذهب إلى البيت أولا. السلام عليكم. وعليكم السلام. لدي موقع. وعليكم السلام.
أتيتني ورفضت، وأنا آتيك بنفسي. اعتبري مجيئي تلبية لدعوتك. أنا سعيدة بذلك. الأستاذ رشيد بانتظارك. لو سمحت أوصله إلى المكتب. ما لا أفهمه، وليت العالم الذي يسمي نفسه بالمتحضر ويسمينا بالهمج المتخلفين يفسر لنا بأي مقياس يعتبر دم العربي والمسلم رخيصا ومهدورا، ودم الأمريكي أو الأوروبي غاليا ومصانا. ولماذا تقوم الدنيا ولا تقعد تأثرا لقطرة دم إسرائيلية، ولا تحرك ساكنا لأنهار الدماء الفلسطينية التي تسفك؟ طبعا وهم المحتلون والمعتدون ونحن الضحايا. أوافق على هذا تماما، وأضيف بالمقابل سؤالا آخر. الغرب الذي يتهمنا بالكراهية هو الذي أوجدها بتعاليه وعنصريته وهيمنته، ثم يأتي باحتلاله. والإرهاب يبرر الإرهاب ويدعو له كرد فعل، وإرهاب الغازي أشد هولا من إرهاب المغزو. إرهابان متقابلان بين قوي مهيمن وبين ضعيف يحاول أن يستقوي. وسؤالي هو: لماذا يكون الرد دائما بعقاب الأبرياء وترك الجناه؟ هذا هو الخلل في المعادلة العرجاء التي تحكم الأوضاع التي نعيشها هذه الأيام. على كل حال لدي محاضرة، وأتصور أن لديكم محاضراتكم أيضا. أراكم فيما بعد. لا لا لا، كثير من هذه الأسئلة لن أجيب عليه، إنه ماض وانتهى. حسنا، بإمكانك لا تجيب على هذه الأسئلة، ولكني بصراحة لا أستطيع أن أقاوم طرحها عليك وعلى الهواء مباشرة. ولكن ما الذي غير موقفك؟ لأن النار وصلت إلى أصابعي، وراح حرقها يؤلمني. النار؟ لقد كنت في أفغانستان وكنت في غوانتانامو وكنت محاطا بالنار واللهب، فأية نار هذه؟ الأمر يختلف. أنا لي ابن وحيد تعرفت عليه بعد رجوعي. تنبهت إلى أنهم يحاصرونه ويكاد ينجرف في هذا التيار المهلك. عندها أحسست أن الصمت جناية عليه وعلى من هم في سنه.